كاين المخلل، كاين الفريت. المهم انا غندوق وغادي نرد لكم. واو، ما عندي ما نقول، واعر. حنا من بعد ما كملنا الجولة ديال التويبات اللي كنا شفنا عند وايت دريم، جيت دابا ناكل شي حاجة عند شاورما مجد الشام. اللي ما شافتش الفيديو اللي كان قبل من هذا حتى تكمل معايا هذا الفيديو ترجع تشوف الفيديو الاخر ديال التويبات. اوكي يلا بقاو معايا نشوفوا كيفاش كاين الاكل عندهم. الوغ بنات، دخلنا عند مجد الشام الشاورما نشوفوا شنو عندهم. الصراحة فيا الجوع، بغيت ناكل شي حاجة، سلطات، مقبلات. غنشوفوا مادام هما هي الشاورما. وي بنات، انا جيت عند شاورما مجد الشام، كنت شايفاه قبل من جوجل على الريفيو عليه، كيقولوا بانه زوين. داكشي علاش جيت عنده، قلت ضروري نجربو اليوم وضروري نشارك معكم التجربة ديالي. puis دخلنا، عطاو لينا الشاي السوري، ها هو كيف ما كتشوفوا. دابا هذا شاي سوري، شاي اسود سوري، هو مختلف على الشاي ديالنا، ماشي بحال الاتاي ديالنا حنا، الصراحة مختلف، عنده مذاق اخر. لا بنات، هو المذاق ماشي بحال ديالنا نهائيا، لا علاقة مع المذاق ديالنا، ولكن حتى هو زوين، عنده واحد الذوق خاص، حتى هو غزال فنيون، سخون سخون هذا البرد هذا. البنات، هو الصراحة بالنسبة للشاي السوري راه شاي سوري، ولكن ماشي بحال الاتاي ديالنا حنا ديال المغرب، كيجي ملقم بالنعناع والاقامة ديالو، السكر كيجي روعه الصراحة. هذا حتى هو زوين، ولكن ديالنا كيبقى طوب والله العظيم، كيبقى زوين. الله على اتاي المغربي، اش غندير نقضيو بهذا؟ ما عندنا ما ندير. le plat جا زوين غزال كيف ما كتشوفوا معايا، فيه الشاورما mix كما كتشوفوا، كاين les salades، كاين المخلل، كاين الفريت. المهم انا غندوق وغادي نرد لكم الخبر نقول لكم كيفاش جات الشاورما اللي هي اصلا علاش جيت انا هنايا للشاورما مجد الشام. اوكي بقاو معايا، الريحة زوينة بعدا، الريحة الصراحة بنات والله الا غزاله. بنينه بنينه. بنات، بصراحة الحمد لله دايرين les épices ديالو جاي فن، جاي زوين بنين، كاينه البنه نحس بها. انا حيت خديت mix، خديت الدجاج واللحم. حتى الدجاج روعه فن، في واحد le goût زوين، غالب فيه واحد الريحة بحال ريحه الحامض، ولكن les épices فيهم مختلفين، ماشي بحال اللحم ماشي بحال الدجاج، كل واحد المذاق ديالو، ولكن راه top، يعني تستاهل هاد المجيه اللي جيت عندهم. مزيان، نقدر نرجع مرة اخرى، كلشي زوين عندهم فن. لذيذ لذيذ. التوميه بنات، التوميه حتى هي زوينة رائعة صراحة، كاين البنه والله مع فيا الجوع، كاين البنه. دايرين plat زوين زوين. بنات اللي ما جاتش تجي تجرب تشوف الشاورما السورية على حقها وطريقه، ماشي ديك الشاورما الاخرى المدرحه، هذه شاورما زوينة غزاله وكاينه البنه، كاينه البنه. انا الا ما كانش البنه في الاكل ما ناكلوش. شبعت وباقي ال plat عامر، غنزيد شوية وصافي، ما سخيتش ب les épices اللي فيهم بنين. بنينه بنينه يا بنات، بنينه بنينه. Oui بنات، المهم حنا كملنا كلينا. كانت الصراحة الشاورما ديال مجد، شاورما مجد الشام، كانت زوينة وغزاله وبنينه. الصراحة جاني النعاس، ولكن زوينه، تستاهل التجربة وتستاهل الواحد يجي ليها ويعاود التجربة مرة اخرى. المهم بقاو معايا، غنمشيو نشوفوا واحد chocolat chaud تا هي، نشوفوها كيفاش دايرة في المذاق ديالها. OK، يلاه تبقاو معايا، زيدوا تبعوني. Alors بنات، من بعد ما كلينا شاورما مجد الشام، مع هذا البرد هذا وحسيت شوية بشي حاجة حلوه. راكم عارفين حنا البنات كنبغيو شوية ديال الحلاوه. قلت نمشي نجرب ال chocolat chaud عند بول. هي صراحة زوينه، كيعاودوا عليها زوينه، وانا دابا بغيت نجربها معكم. المهم بنات، هي اللي كتصلح في هذا البرد هذا، مع راكم عارفين البرد، نشوفوها سخيخنه وزوينه. يلا بقاو معايا. واو، ما عندي ما نقول، واعرة لذيذة لذيذة مع البرد فنه. Vraiment chocolat chaud زوينة فنه غزاله بنات، فنه. اللي بغات تجي تسخن تاكلي chocolat chaud. نجربوا هاد اللعيبة حتى هي حلوة. الصراحة بنات ما غناكلها ب fourchette لا والو، غناكلها هكا ندوقها. واو، فيها شوكولا حتى هي. اليوم بنات كلشي شوكولا بحالي، لا حتى هادشي اللي خديتو في ال tendance، شو marron chocolat mocha crémeux بحالي. حتى انا لابسه mocha crémeux ولابسه marron chocolat. Tendance بنات، tendance كلشي على les couleurs. فنه والبنه. كولا شوية لا تصلح في هذا البرد هذا. اللي بغات تسخن تجي chocolat chaud عند بول، عند بول. Chocolat chaud غزاله بنينه، واللي كتبغي الشوكولات، الشوكولا راه كاينه هنا، راه كتاكلي شوكولا وهي chocolat chaud. بنات نتمنى يعجبكم الفيديو. الصراحة فيا الناس غادي نمشي، vraiment فيا الناس، chocolat chaud جابت ليا الناس. اخيرا وليس اخيرا، الله ولي فراسكم بزاف، كنبغيكم بزاف، و bye bye ان شاء الله ال vlog اخر.